أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع ومرحبا خاصة بتلاميذي الأعزاء والأوفياء، تلاميذ سنة ثالثة ثانوي، جميع الشعب العلمية، سواء كنت رياضي أو تقني رياضي أو علوم تجريبية. هذا الفيديو راهو موجه لكم يا جماعة الخير. إذا على بالكم مع اقتراب الدخول المدرسي وبداية العد التنازلي لبكالوريا 2025، أستاذ عملاق النجاح وفريق الدعم تاعو بإذن الله الواحد الأحد راهو فكر فيكم وفتح لكم دورة مراجعة المكتسبات القبلية اللي سميتها أساس الوحدة الأولى يا جماعة الخير، لأنه فعليا الوحدة الأولى بنسبة 80%، وكنت حكيت عليها في الفيديو تاع البرنامج، عندها علاقة بالمكتسبات القبلية من الرابعة متوسط، الأولى ثانوي والثانية ثانوي، خاصة الأولى والثانية ثانوي يا جماعة الخير. وللأسف الشديد هناك بعض التلاميذ انتقلوا من الأولى ثانوي والثانية ثانوي عندهم نقص وفقر في بعض المعلومات، وبالتالي الوحدة الأولى راهي رايحة تجيهم صعيبة. إذا أنا وفريق العمل فكرنا فيكم وراح نديروا دورة مراجعة المكتسبات القبلية، وصدقوني والله العظيم والله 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 أنا حلفت ثلاث مرات يا جماعة الخير أني راح نكسر العراقيل الموجودة في هذه المكتسبات القبلية. وش رانا رايحين نديروا في هذا الدورة يا جماعة الخير تاع المكتسبات القبلية؟ أنا راح نديروا فيها كل الأساسيات التي يحتاجها الطالب في الوحدة الأولى، parce que الوحدة الأولى مقسمة لجزئين، 80% من المكتسبات القبلية اللي كنشوفهم السنوات السابقة، و20% تاع هذا العام. واضحة ولا لا؟ واش انا رايحين نديروا في هذا الدورة؟ راح نديروا موازنه معادلة اكسده ارجاع بابسط الطرق في ال H3O plus وال H plus، نديروا كمية المادة زائد التراكيز والعلاقة اللي تربط لي بين كمية المادة والتراكيز اللي ما يعرفوهاش التلاميذ، وكذلك يا جماعة الخير نديروا جدول التقدم والاستعمالات تاعو، واش نخرج من جدول التقدم كمعلومات. نقدر نقول باللي هذا الدرس اللي يفهمه فعليا راح يكون يمشي في الوحدة الاولى بابسط الطرق. شوف، يعرف يبرهن العبارات، يعرف يبرهن عبارات السرعة، عبارات t un demi، كل حاجة راح تجي بسيطة. وبالاضافة عن ذلك راح نديروا تمارين مكثفة اللي راح تجمع بين الناقليه والمعايره وقانون الغازات المثالية، وكذلك يا جماعة الخير النقاوه والبروتوكولات التجريبية وتحضير المحاليل. هذا كامل يا جماعة الخير راح يكون في هذا الدورة. ونزيدكم من الشعر بيت، راح يكون كل هذا يا جماعة الخير بسعر 1000 دينار جزائري، 100,000. فلهذا لو حاب يسجل ويكون معنا لهذا السنة ما تعطيوش يا جماعة الخير، لانه فعليا انا راح نخدم معاكم عن ظهر قلب باش نرفع المستوى تاعكم ان شاء الله. وهذا العام فعليا رفعت المستوى ورفعت التحدي باذن الله الواحد الاحد باش تحصلوا انتم على العلامات الكاملة ان شاء الله. سعر هذه الدورة راح يكون 1000 دينار جزائري، راح نديروا اكثر من 12 حصة وكل حصة راح تكون مسجله. فلهذا راه intéressé وراه حاب يسجل يتواصل معنا عبر الارقام التالية، وباذن الله تعالى شعارنا العلامة الكاملة. يعطيكم الصحة اولادي، وراني في الانتظار الاتصال تاعكم. يعطيكم الصحة.